يابا شلونكم؟ حتى نسوي لكم شاورما. بالبداية راح نبلش بالبهارات. أول شي راح نخلي نصف خاشوقة كركم، بعدها نلحقها خاشوقة صغيرة فلفل أسود، وراها راح نخلي خاشوقتين صغار كمون، يلا عادي، وراح نخلي خاشوقتين صغار كزبرة، ونخلي وياها خاشوقة صغيرة قرنفل مو مطحون، هذا راح أخليهم كلهم مطحنهم بعدين، وهمنا راح نخلي وياهم خاشوقتين صغار زنجبيل، وهسه راح نخلي خاشوقة صغيرة كبابة، وهذه خلينا نصف خاشوقة قرفة، واخر شي راح نخلي نص خاشوقة هيل. سد الطاحونة مالتنا ونطحنهم كلش زين بحيث القوام مالتنا يصير كلش ناعم. هاي شنو؟ دقيقة ما مشتغلة، شغلها. اوكي، نطحنهم كلش زين. بهارات الشاورما مالتنا صارت جاهزة، نفتحها نشمها. ايوه عبالك بدنا نشتم ريحة شي الشاورما. كاسة عملاقة راح نخلي بيها كمية البهارات مالتنا، نصها راح نخلي. تدرون شنو؟ لا خليها كلها. هسه راح نجيب فصين ثوم كبار، راح نقشرهم نثرمهم كلش ناعم، وبعدين نهرسهم بالسكينة كلش زين، نشيلهم نخليهم فوق البهارات مالتنا. هنا عندي ليمونة صغيرة، راح اجيب المبشارة هذه واخذ من عندها فقط القشر اخليه فوق البهارات، فقط القشر الاصفر، الابيض مر ما نريده. ونفس الليمونة هاي مالتنا راح نقصها بالنص. هاي ايش تسوي؟ هي ليمونة قابل ذبحت لك طلي. المهم راح نعصرها ونخلي العصير مالتها فوق البهارات والثوم، واكيد لازم نخلي فوقها ربع طن ملح، لازم التتبيله مالتنا تكون مالحه، نخلطها شويه. هسه راح اشوفكم سر التتبيله مالتنا. راح اخلي فوقها تقريبا ربع كوب مي حار دا يغلي، هاي يخلي كل المكونات تتجانس سويه، ويخلي البهارات مالتنا تشتغل وترجع للحياه. هسه راح نعوفها ونخليها 5 دقائق. بعد 5 دقائق راح نجيب 4 خواشيق لبن نخليهم ويا التتبيله مالتنا، نخلطهم كلش زين. التتبيله مالتنا صارت جاهزه، واكيد لازم نذوقها. راح نجيب خاشوقه صغيره نذوقها ملح مالتها شلون. الله لك هاي شنو تخبل. هالوصفه هذه راح استعمل ربع طن صدوره من الدجاج، خليهم على التخته. ناخذ صدر الدجاج مالتنا الجهه الثخينه هاي نشبعه كفخ بالسكينه، وبعدين راح نلزمه ونقطعه شرايح كلش خفيفه. كل ما كانت خفيفه كل ما احسن. الدجاج مالتنا صار جاهز، راح نشيله ونخليه بالتتبيله، واهم شي نجيب خاشوقه ونخلطه كلش زين بحيث البهارات هاي والخلطه مالتنا تغطي كل الدجاج وما يصير عندنا اي مكانات ما بيها تتبيله. راح نغلفه كلش زين ونشيله نخليه بالثلاجه يتبل. بعد احسن اذا نخليه ليله كامله، مستعجلين 4-5 ساعات هم يشتغل. هسه حتى نسوي خبز الصاج راح اجيب شويه طحين نخليه بالكاسه، نخلي فوقه ربع طن ملح، وراح اضيف فوقه شويه مي. لا تشيلون هم، المقادير كلها راح اكتبها جوا الفيديو. نخلط كل المكونات سويه، بعدين نشيلها نخليها على الميز نعجنها عجنه زينه. ملاحظه لازم العجينه مالتنا تكون لينه، مهمه هذه، يطلع عندنا خبز الصاج يخبل وما يقسب عندنا اثناء الشوي. بما ترتاح العجينه مالتنا راح نسوي لكم طريقه عمل الثوميه كلش سهله وبسيطه ونفس مال المطاعم. ايش راح نسوي؟ راح نحتاج بيضة صغيرونة، راح نطقها وناخذ فقط البياض مالتها. هاي ايش سوينا؟ يلا انا احتاج البياض مالتي بهذا الكوب، الصفار مالتي راح ارجعه بهذا الجلاس، واخلي فوقه مي بارد حتى اقدر اخزنه بالثلاجة يبقى عندي 3 ايام استعمله باي شيء اني احبه. فوق بياض البيض راح نخلي فصين ثوم كبار، ونخلي فوقهم عصرة نص ليمونة وربع، واكيد لازم نخلي فوقها 3/4 طن ملح. وعلى مود النكهة انا راح اخلي شوية زيت زيتون شوية. هسه راح نجيب هاي الخلاطة واطحنهم كلش زين بحيث الثوم مالتنا ما يبين ابد. وانا اذا استمر بالطحن راح اجيب زيت نباتي عادي اضيفه بالتدريج واطحن، اضيف واطحن الى ان يصير عندنا قوامه كلش ثخين. ملاحظه راح نخلي تقريبا نص استكان زيت نباتي. كل ما نخلي زيت اكثر كل ما الثوميه مالتنا راح تثخن اكثر. فعشان صارت تخبل، خلينا نذوقها. ياباه نفس مال المطاعم توب. بسرعه راح نجيب صحن التقديم ونخليها بصحن التقديم، نشيلها نخليها بالثلاجه. الثوميه مالتنا صارت جاهزه. هسه ارتاحت العجينه مال الصاج مالتنا، راح نجيبها نخليها على شكل اسطوانه وراح نقطعها بالتساوي. ناخذ عجينه ونفتحها على الكاونتر، نفتحها فتحه صغيره نشيلها نفرها، نفتحها شويه نشيلها نفرها، تطلع شكلها حلو منظم ودائري. بس يا جماعة لازم تفتحوها كلش خفيفة، كل ما كانت خفيفة كل ما أحسن. هنا عندي طاوة من هذا النوع أو أي نوع يشتغل، راح أشيله وأخليه على نار الطباخ مالتي وأشغلها على أعلى شي بحيث يصير عندنا الطاوة كلش حارة تدخن، يصير عندنا مثل تأثير الصاج. هسه راح نجيب العجينة مالتنا ونشيلها نخليها فوق الطاوة اللي خليناها تصير كلش حارة مثل الصاج، وراح نطبخها تقريبا 10 ثواني على كل وجه. بعد شلون صار هذا الوجه الأول يخبل، نطبخ الثاني ولا عجينة الصاج مالتنا صارت جاهزة. ملاحظة لا تطبخوها أكثر من هذا، إذا طبختوها أكثر راح يصير عندكم كلش يابسة. حتى تبقى عندنا طرية أطول فترة ممكنة، بسرعة هي وحارة نشيلها نخليها داخل وصلة، نغطيهم ونستعملهم إيش وقت ما نحب. هسه راح نقلي الشاورما مالتنا،
نجيبها نفتحها. الطاوة مالتنا لازم كلش حارة، نقدر نخلي عليها زيت، وإذا تحبوها صحية لا تخلون عليها أي نقطة زيت. والسر بطبخ الشاورما مالتنا لازم طاوة كلش حارة، ونشيل ونخلي كميات قليلة من الشاورما حتى الشاورما ما تذب المي مالتها، بس تنحمس عندنا حمسة قوية واللون مالتها يتغير ويصير عندنا شاورما نفس مال المطاعم بالضبط. بعد ما ينحمسون ولونهم يصير عندنا كلش حلو محمر، راح نشيلهم ونخليهم بصحن، ونرجع نجيب باقي الشاورما نوزعها بالطاوة، ونستمر إلى أن نكمل كل الكمية هذه. حتى نسوي لفة الشاورما راح نجيب شوية طرشي، راح نقطعها شرايح كلش خفيفة. أنا أحب وياها شوية بصل همين راح أجيبها وأقطعها شرايح كلش خفيفة. هسه حتى نسوي أول لفة راح نجيب خبزة الصاج، راح نخلي فوقها شوية ثومية، بعدين نخلي وياها شوية طرشي، رشة صغيرة بصل، وراح نخلي فوقها طن شاورما. راح نلفها نص لفة، نسد الأطراف مالتها ونكمل اللفة مالتها. هاي الشاورما صارت جاهزة، خليها بصفحة. راح نستمر على نفس الطريقة ونسوي لفة ثانية ونسوي لفة ثالثة. حتى نكبسهم راح نجيب الطاوة مالتنا نخلي بيها شوية زيت، نشيل اللفات مالتنا نخليهم بالطاوة، راح بسرعة نخلي فوقهم أي ثقل موجود عندنا بالبيت. وأهم شي نكبسهم على الوجهين بحيث اللون مالتهم يصير حلو من كل الجهات. هسه راح نشيلهم ونخليهم على التختة، وراح نقطعهم كلهم بالتساوي وحدة قد اللخ. راح نجيب صحن التقديم وراح نخليهم صحن التقديم، هذا ما حبيته. نجيب صحن الثاني نخليهم نعدلهم يمنى يسرى، نرتبهم على مود صورة مال انستغرام. توب، هسه صاروا حلوين. الثومية مالتنا راح نحولها همينة بالصحن هذا اللي يشبههم حتى يطلع عندنا شكل متناسق. وراح نجيب كاسة ونخلي بيها شوية ملاعيب مال العيد. يابا هاي كملنا، صار عندنا طن شاورما، سوينا لكم همينة خبز مصاج، وسوينا لفات شاورما، وسوينا وياها همين ثومية. شكرا للمتابعة. لا دقيقة بعد ما خلصنا صار هسه وقت شنو؟ نجربها. واخيرا وصلنا مرحلة الاكل. متى تجوع؟ شنو هاي؟ بسم الله. شاورما تذوب بالحلق ما تحس مستحيل ولا صدر دجاج. ما خلينا زيتها هواية، يعني تقريبا صحية. شوية ثومية، أنا فخور بهاي الوصفة. هاي الشاورما والتتبيلة مالتها إذا ما تجربوها عمركم خسارة. شكرا للمتابعة، إن شاء الله حبيتوا هاي الوصفات. في مال الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.